الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. نحن هنا في اسطنبول، وهذا قبر العالم الفقيه المحدث المفسر النحوي الكردي التركي الحنفي الشافعي المشهور هنا بملا جوراني أحمد بن إسماعيل بن مراد بن عثمان رحمه الله رحمة واسعة، وهو شيخ السلطان محمد الفاتح رضي الله عنه، وكان صديقا للسلطان مراد والد السلطان محمد، وهو الذي حفظ القرآن للسلطان محمد عندما كان صغيرا، وله كتب كثيرة في تفسير القرآن. له كتاب مخطوط، وله شرح البخاري الكوثر الجاري إلى رياض أحاديث صحيح البخاري. وفي هذا الكتاب في تفسير سورة النجم يتكلم عن ما جاء في أخبار المعراج، ويقول اتفقت الروايات على أنه جبريل عليه السلام، ومن قال بخلاف ذلك فمقولته ضلالة. وكان سنيا منزها، وكان ينشر التوحيد والعقيدة، حتى قال في كتابه الدرر اللوامع: من اعتقد أن الله جسم فهو غير مسلم، ولا تصح منه الصلاة ولا الصيام. وكان من أشد العلماء الذين يقومون بخدمة الدين وإنكار المنكرات. وعدد من العلماء يقولون إن الدعاء عنده هنا مستجاب، وهذا ليس بعزيز على الله، والحمد لله رب العالمين.